Yeah، اسود العاصمة، اقوى اخوي MC فلان، عزو ماكس ميتشو باك، MC فلان Records. تو بنبدأ وما تقولوش احنا متنا، الاسود التمت وبالفلان زادت قوتنا. صح طبولة كل حبوس ما توقفناش، تجيبوا قوي قويكم احنا ثلاثة ما قلناش كيف نسدود، واحنا اهو بنطيحوهم. مش يلي فات مات، يلي غلطوا بنجيبوهم. كل اسد هو هو حتى كان محبوس، تخافوا منا في القضبان تقول جن محبوس. فوتوا القانون وهيا تعالوا العين بالعين، تعبنا جيوش نابليون سنين وسنين. اهو طالع يلي الفلان اعطاكم قيمة، بنبدو في الحقوق وفتح ملفات قديمة. تخطونا لما نقصنا تفوتوا الموضوع، عشان نسيتوا ماضيكم كلكم في خضوع. دي نهايتها اللي حتقعد قلب واحد، ليه يعز فلان ميتشو لسان واحد. ما تنسوش لسود تعيشوا سود، ما تنسوش لفلان رابا مسوس، ما تنسوش لسود تعيش يد واحدة، اقوى خوت بين فلان كلها متحدة. ما تنسوش لسود تعيشوا سود، ما تنسوش لفلان رابا مسوس، ما تنسوش لسود تعيش يد واحدة، اقوى خوت بين فلان كلها متحدة. ماهوش ميت يا ناس، جيفارة شوية وطالع، لسود منسوش الاساس، صاحبنا ليكم رجع. في حياة ال MC قالها وكبس عليكم كبس، عرف الصاحب من العدو في الشدة وطيق الحبس. من غيرها ما نوقفوش وبلاه ما نكملوش، الفلان وحش من الاسود هذا كان ما زبطوش. القابة هلبة في اللي يقول شي ولا محمد عادي يسمي كيف ما تجي. المهم واحد منا صاحبنا وبيهك منا، يحسبوا الطبة بتوقفنا راهي زادت قوتنا. واحد من الاسود في ساحة الراب بيفتح جبهة، فبينا القصة فتح الجبهة وساحة الراب كسبها. حتى كان مش معانا اسمه في سطورنا بحدانا، جيفار الراب الليبي اقوى خوتك يسمانا. اخر سطر بنقوله لفلان منه فينا، تراك واحد لينا. ما تنسوش لسود تعيشوا سود، ما تنسوش لفلان رابا مسوس، ما تنسوش لسود تعيش يد واحدة، اقوى خوت بين فلان كلها متحدة. ما تنسوش لسود تعيشوا سود، ما تنسوش لفلان رابا مسوس، ما تنسوش لسود تعيش يد واحدة، اقوى خوت بين فلان.